السلام عليكم، سعيد بلقياكم من جديد في هذا الفيديو. الرجاء يواصل الغزو الإفريقي، فبعدما سحق فايبرز الأوغندي بخماسية نظيفة قالوا أنه فريق ضعيف، فانتظروا جحيم تنزانيا، هناك سيمبا تنتظركم. فانتظرناهم ل90 دقيقة ولم يستطيعوا تسجيل حتى الشرف، فسحقت سيمبا أمام جمهورها وحكمها. قالوا أن حوريا مختلف وسوف تسبب المشاكل لكم على ملعبكم، فسحقت كذلك لينتصر الرجاء للمرة الثالثة على التوالي. الرجاء انتصرت على حوريا اليوم 2-0. كان سعيد بزاف وفرحان بهاد النتيجة وفرحان الانتصار ديال الرجاء. اول حاجة غنهضر عليها الجمهور، اللي داكشي اللي داروا الجمهور اليوم شيء اقرب الى الخيال، شي حاجة ما كتوصفش، شي حاجة اللي ما يمكنش تطيح على شي راس بنادم ويقدر يحطها بديك الطريقة وبداك الابداع ورسائل مفهومه ب message ولا في الخيال. شي حاجة اللي هاربه بزاف، ما تقدرش تهضر عليها بزاف. اللي تقدر تقول ان في دوك اربعة تيفوات كل تيفو عندهم معنى ديالو. مثلا التيفو الاول اللي طلعت فيه كلمة amore بالايطاليه اللي كتعني الحب. ال message الثاني اللي طلع او التيفو الثاني اللي فيه more، يعني كيطالبوا بالمزيد وبشي حاجة اكثر، لان الجمهور دائما يطالب بالاكثر. في التيفو الثالث للنسر مازال هو جاي وكيقترب، وحتى الحروف في كل تيفو كيحاولوا يحيدوا حرف ولكن كتبقى الكلمة فيها message ل or كتعني الذهب. وفي الاخير النسر كينقض على المجسم ديال عصبة الابطال، نقد عليها في المدرجات و message كان اللعابه باش ينقضوا عليها كذلك في الملعب، وان الجمهور هذا العام باغي العصبة باي طريقه. الرجاء ناقشات اليوم ماتش بطريقة مختلفه. كنظن انه في الشوط الاول surtout حورية لعبت bloc bas، الرجاء شفتوها دخلت بزاف، خلاو الرجاء فين يلعبوا، خلاو الرجاء فين يلعبوا الكره، فين يدوروا، فين يقلبوا. يمكن الرجاء كانت عندها حرية اكثر في الشوط الاول، والرجاء بينات انا في الشوط الاول باغا تماركي. النوايا ديال المدرب بانوا في الشوط الثاني، انه كان باغي يحاول يربح الماتش باقل مجهود نظرا للتعب ونظرا للسفر ديال الفريق اللي كان متعب والمباريات، لانه كل ماتش في 3 ايام، كل ماتش في 3 ايام. بغى يحاول يستافد من هذا الماتش، لاعب في terrain قدام الجمهور، تاخذ ثلاثة نقاط ولكن بمجهود اقل. نجح فيها بطبيعة الحال. Surtout في الشوط الثاني اللي شفنا الرجاء ما بقاتش هذيك الرجاء ديال الشوط الاول. وصلوا لداك الشيء اللي بغاو، ولكن كنا خايفين من شي هدف يجيك في اي لحظه، لحظة تساهو، كره ثابته، اي حاجة تقدر تجيك، يجي لك بيت اللي خربقك اللي كعيك. mais الحمد لله les changements ديال المدرب، surtout الزرهوني اللي دخل بطبيعة الحال ماركا، حقق الحلم ديالو اللي كان يحلم به من ملي كان صغير، باغي ماركي ب tenue الرجاء في d'honneur. حقق الحلم ديالو وكان efficace ديالو بصح في هذيك الفرصه، شد كروشه صافي، ما كاينش زياده، ما كاينش حاجه. محتاجين لعاب بحال الزرهوني، محتاجين لعاب بحال الحافظي اللي كيعطيك التوازن في خط الوسط، كينظم لك الهجمات. اليوم الرجاء يمكن لعبت باقتصاد كبير. ما غاديش نهضروا بزاف لانه الرجاء تابعينا ماتشات كثار، ناقشوا، خداو داكشي اللي خصو ياخذوا اليوم. كنظن خداو. عجبني بزاف مقدم، الثقة في النفس والطريقة باش كيخرج بالكرة وكيعطي تمريرات في العمق، كيفاش كيخترق الوسط الميدان وكيزيد يعطيك كثافة هجوميه. حركاس كذلك اللي كان في الشوط الاول كيصعد بزاف، كان كيقوم ما نقولوش بالدور ديال الكور ولكن كيقوم بالدور ديال المكازي، لان المكازي كان كيعاون في l'attaque، وراه عطى بطبيعة الحال حركاس اللي هو اللي عطى البيت الاول. خابا كنتمناو اصابه ما تكونش قوية وما تكونش صعيبه، لان خابا محتاجينه بزاف. الدور اللي كيقوم به خابا راه دور كبير ودور جبار ديال الصح، لاعب اللي كيخلي ريتو في ال terrain، اللاعب اللي كيعاونك بزاف في بناء اللعب، كيعطيك حلول، كيفتح اللعابه، كيرجع حتى النص ال terrain ديال الرجاء ديال الدفاع. وكيدي الكره وكيسترجع الكره وكيموت معك في اي كره. في اللاعب بحال هذا اللي كيدير مجهود كبير محتاجينه بزاف، الرجاء محتاجها، لان كنظن دابا واقفين عليه ديال بصح الدور الكبير اللي كيدير. اللي بغيت نقول ان الرجاء كل ماتش كتعطيك اشارات ان الرجاء جاية وان الرجاء غادا في التحسن وفي التطور. يمكن التشكيله، المدرب ولا عارف التشكيله، ولا عارف شنو عنده، ولا عارف شكون خصو يدخل، ولا عارف امتى يستعمل الامكانيات ديال كل لاعب. واخا يبان لاعب انت باغي وتشوفه في احتياط، راه اللاعب، راه المدرب عارف الايجابيات ديالك اللاعب وعارف امتى غيوظفهم. فملي كتشوف ان مدرب واصل لهاد ال niveau انه يحاول ياخذ الايجابيات ديال كل لاعب ويحطهم في البلاصة اللي باغي هو وفي التصور اللي باغي هو، وباش يستافد من الايجابيات ديال كل لاعب. الرجاء في تطور ملموس وملحوظ. شفنا الرجاء في الشوط الاول، الرجاء قبل ما تماركي كتبان لك هذيك هي الرجاء اللي باغين، ديك الرجاء اللي ما كتوقفش، الرجاء اللي كتخنق بنادم، الرجاء اللي كتخلي فرقه خانقه ديال بصح. علاش؟ التنويع ديال الهجمات من اليمين اليسار، الاختراق في العمق، من اي بلاصة كتبان لك الرجاء باغا تماركي باي طريقه. يعني الفرقة اللي كتكون لاعب معها راه كطاكي حتى كتعيا وكتستسلم. هذه هي الرجاء اللي باغين، وهذه هي الرجاء اللي الجمهور كيشوف المردود ديالها وراضي عليها وما كاين حتى شي مشكل. دابا راه الجمهور كيدير الدور ديالو، الدور اللي عليه. جمهور كبير، جمهور اللي ذواق، جمهور اللي داكشي اللي كيديرو الجمهور راه شي حاجة اللي اقرب من الخيال. تيفوات اللي ما يمكنش الانسان يتخيلهم كيحطم، زائد انه معاك كيعمر ال terrain بساعتين ثلاثة قبل الماتش. اليوم 5 ال terrain عامر، ال terrain سالينا، 5 سالينا سدينا، ماتش الجاي مسدود، كلشي ticket كيتشراو قبل. عندك ماتش اليوم وماتش اخر، الماتش الاخر اللي بعد هذا الماتش ال ticket ديالو مشريين، فهذا حطيتين ب50 ب60 ب70 كيساليو. فالجمهور ماشي عادي، خصنا نستثمروا في هذا الجمهور و même temps نهديو لهذا الجمهور داكشي اللي كيتمنى، داكشي اللي باغي يشوف فيه الفرقة. فجمهور الرجاء ما كاينش منه جوج، هذه الكلمة اللي نقدر نقول. كنتمنى ان شاء الله القادم يكون احسن. عجبني بزاف بعد ما سال الماتش احتفالية ديال اللعابه مع الجمهور، زريده اللي طلع ال disque اللي فيه خاوه خاوه ديال على الجزائر، فاهداء لذاك الدري وداك الوليد اللي في ذاك العرق رجاوي اللي هو بوزوق. وشفت ال réaction ديالو كيفاش فرح، وكيفاش فرح لواحد الدرجة اللي ما تصورش انك يسمع السمية ديال بلادو، واخا داكشي اللي واقع كامل، واخا ما عرفتش شنو هو، mais vraiment عندنا واحد الدري من هذيك البلاد. فداك الشيء اللي شفت في ديك ردة فعل داك اللاعب راه ما يمكنش تصوروا، وهذا راه دافع كبير كيخلي اللاعب يزيد يدخل في ال groupe ويزيد يعرف راه مع خوتو، راه ولاد بلادو تما خوتو يموتوا معاه. هذا شيء ايجابي. زائد انه كنشوف اللعابه اللي في كرسي الاحتياط مع اللعابه اللي كيدخلوا ما كاينش فرق، كاينش فرق. كيفاش اللعابه تاع الكرسي ديال الاحتياط كيفرحوا اكثر من اللعابه اللي لاعبين في ال terrain. فهذا راه ان كان يدل على شيء فانه كيدل على ان المدرب داير واحد الخدمة كبيره، surtout في ال vestiaire، ودار حتى الرئيس باش ما نكروش الخير، لان باش تجي وتبدا بال vestiaire هو الاول تنقية راه ماشي حاجة سهله. هادي في الصيف، زائد انك دوك اللي تاني بداو كينوضوا اللعب ما اللعب، قال لي اجي صيفطهم prêté في الانتقالات الشتويه. ثاني بدا ثاني شي لعيبات بداو كينوضوا. mais اللي زوينة ان كتحيد المرض من ال vestiaire وكتنقي وكتخلي كلشي كيلعب لوغو الرجا، يدافع على ال drapeau الرجا، يموت مع القميص الرجا. فيمكن هذا هو اللي باغي الجمهور. كنتمنى التوفيق من هنا لقدام ونبقاو غاديين في تحسن ونبقاو غاديين. راه شي ناس باغيين ن critique، راه كنشوف شي وحدين كيبقاو راه واخا انا راه فهمتي، ها خلي ديك الوقيده ديالك سير فهمتي، خليها تنفعك شعالها في شي قنت اخر. انا راه ماشي دري صغير فهمتي، راه عارفه شنو كنقول وعلاش كنقول وهي نقول. نهار كتبان ليا شي حاجة اللي غنتقد عليها راه غادي نخرج نهضر، ولكن دابا الرجاء كنشوفها في تحسن، الرجاء كنشوفها كتطور من match match. الرجاء كيفاش بدينا العام، فرقه تبكيك والله، تشوف بقى تشوف فيها تجيك البكيه، mais صبرنا وقلنا voilà راه التغيير ديال الفرقة راه هي هذه، نصبروا. صبرنا، زدنا صبرنا، زدنا صبرنا، الفرقة غادا في تطور، في تحسن. فهادشي ما يمكن الا يخلينا نشجعوا الفرقة ونوقفوا مع الفرقة ونساندوا الفرقه، و هادشي اللي كاين. السلام عليكم.